تاني. المرة دي مديني ان هو عايز الحد الاول كي اكس تربيع زائد 12 اكس واي زائد 9 واي تربيع، يعني هو عايز الكي فهو محتاج الحد الاول. طب كنا بنجيب الحد الاول ده ازاي؟ قلنا بنسحب الكسر بتاعنا ونشوف الحد الاوسط اللي هو ايه 12 اكس واي الكل تربيع. جميل. وننزل تحت نقول الحد التالت عندك اللي هو ايه 9 واي تربيع في الاربعة. طب تعالى نحل بقى، نختصر ونظبط السؤال بتاعنا. ال 12 تربيع ب144 اكس تربيع واي تربيع. ننزل تحت عندنا 4 في 9 واي تربيع هتبقى 36 واي تربيع. الواي تربيع راحت مع الواي تربيع، 144 على 36 هتطلع لك بتساوي 4 اكس تربيع. يعني انا لو عايز الكي بس اللي هو عايزها هتطلع بتساوي الاربعة، لان انا عندي ايه هو اكس واي تربيع بتساوي 4 اكس تربيع، فالاكس تربيع هتروح مع الاكس تربيع فالكي بتساوي 4. طب تعالى نشوف السؤال رقم 3. بيقول لك 25 اكس تربيع ناقص 60 اكس واي زائد الكي واي تربيع. يعني المرة دي هو عايز ايه الحد التالت. كنا بنعمل ايه نسحب برضو الكسر بتاعنا ونشوف الحد الاوسط بايه ب60 بسالب 60 اكس واي الكل تربيع. ننزل تحت نشوف الحد الأول بكام ب25 اكس تربيع في الأربعة. يلا نظبط السؤال بقى. عندك السالب 60 الكل تربيع ب3600 اكس تربيع واي تربيع. ننزل تحت الأربعة في ال25 ب100 اكس تربيع. اكس تربيع هتروح مع الاكس تربيع، تروح هاتلي الآلة بتاعتك وقول لي 3600 على 100 هتطلع لك الصفر هيروح مع الصفر وصفر هيروح مع الصفر فهتطلع لك 36 واي تربيع. طبعا هو عايز ايه عايز كي واي تربيع، فالواي تربيع هتروح مع الواي تربيع فيبقى عندي الكي بتساوي 36. ندخل في سؤال رقم 4. بيقول لك 25 ايه تربيع زائد 40 ايه ناقص الكي. يعني برضو نفس الكلام عايز الحد التالت. يلا نسحب الكسر بتاعنا. اول حاجة الحد اللي في النص 40 ايه الكل تربيع على الحد الأول 25 ايه تربيع في الأربعة. يلا نظبط بقى السؤال. عندك 40 تربيع بكام ب1600 ايه تربيع على الأربعة في 25 ب100 وعندنا ايه تربيع. الايه تربيع هتروح مع الايه تربيع فيبقى عندنا 1600 على 100 الصفر هيروح مع الصفر والصفر هيروح مع الصفر فتطلع لي الإجابة 16. ركز معايا المرة دي هو عايز ايه سالب الكي، يعني الكي لوحدها هتطلع هنا لما نقسم هنا على السالب 1 وهنا على السالب 1 فهتطلع لي الكي بتساوي سالب 16. يلا نحل آخر معادلتين في درس النهاردة. أوجد في R مجموعة حل كل من المعادلات الآتية. اكس تربيع زائد 10 اكس زائد 25 بتساوي صفر. نحل سؤال زي ده ازاي؟ اول حاجة تعالى نشوف هو مربع كامل ولا لا. نمسك الحد الاول موجب هل هو مربع كامل؟ ايوه. تعالى نمسك الحد الاخير موجب حصل. هل هو مربع كامل؟ هتقولي لان احنا عندنا الخمسة تربيع ب25. حلو كده. فاضل الحد اللي في النص تعالى نشوفه 2 في جذر الحد الاول اللي هو اكس تربيع في جذر الحد الاخير ال25 يطلع بيساوي ايه 2 في اكس في جذر ال25 بالخمسة. يعني الإجابة طلعت لك 10 اكس، يعني فعلا زي الحد الأوسط. خلاص يبقى تعالى ننفذ القانون بتاعنا اللي هو كان جذر الإكس تربيع بإكس الحد إشارة اللي في النص زائد جذر الأخير ب5 الكل تربيع. الكلام ده كله بيساوي صفر، يبقى هناخد اكس زائد ال5 بتساوي الصفر، فكده عندنا الاكس بتساوي سالب ال5. يعني مجموعة الحل طلعت عندي ايه بسالب 5. هتقولي طب ما في قوس تاني، ما هو نفس القوس يعني هيطلع لك برضو نفس الإجابة فخلاص. يعني تعالى نشوف السؤال رقم 2. 9 اكس تربيع زائد ال25. طب ما تيجي ندخل ال30 اكس دي جوه بالعكس الإشارة يبقى سالب 30 اكس بتساوي صفر. طب هل المعادلة دي مترتبة؟ هتقولي لأ. ليه؟ لأن المفروض هنا اكس تربيع بعد كده الاكس وبعد كده مفيش، يعني هتبقى اكس تربيع ناقص 30 اكس زائد ال25 بتساوي صفر.
طب تعالى نشوف هي مربع كامل ولا لا. الحد الاول مربع كامل وموجب، يبقى جميل. تعالى نشوف الحد الاخير موجب برضو ومربع كامل. تعالى نتأكد من الحد الاوسط. 2 في جذر الحد الاول 3 اكس في جذر الاخير ب5، فطلعت لي الاجابة فعلا 30 اكس زي الحد الاوسط. طب تعالى بقى نعمل القانون. جذر الاول 3 اكس، الشرط اللي في النص سالب، جذر الاخير 5، الكل بيساوي ايه؟ الكل تربيع بيساوي 0. طب تعالى بقى نظبط السؤال. يبقى 3 اكس ناقص 5 بتساوي 0. يبقى التلاتة ثواني، يبقى 3 اكس بتساوي، هننقل السالب 5 الناحية التانية ب5 هنا على 3 وهنا على 3، فإذا اكس بقت بتساوي ايه؟ 5 على 3. فنقدر نقول ان مجموعة الحل بتساوي 5 على 3. هتقولي ده القوس التاني، ما خلاص بقى احنا لسه قايلين ان القوس التاني هيبقى هو برضو لان هي تربيع. وبكده نكون خلصنا درس النهاردة. الفيديو الجاي ان شاء الله نبدأ نحل مع بعض اسئلة على الدرس ده علشان نثبت المعلومة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. ومستنيينكم في الحصة الجاية ان شاء الله، واشوفكم على خير. مع السلامة.